بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعمل مع بعض طاجن المسقعة الجميل ده بكل تكاته وحركاته، ما شاء الله عليه، جميل جدا وريحته جايبة آخر الشارع. هنشوف مع بعض خطوة خطوة. بسم الله. اول خطوه معايا في اعمال مسقعه، هنشوف النهارده خطواتها جميله جدا، مش هتبطلي تعمليها. اول حاجه انا قطعت البتنجان دواير حسب ما انت عايزه بقى، عايزه تقطعيه بالطول، عايزه تقطعيه دواير، عايزه اللي انت عايزاه. وقطعنا البطاطس مكعبات صغيره، عايزه تقطعيها برضو بالطول ماشي، عايزه تقطعيها دواير ماشي. احنا دلعناها وقطعناها مكعبات صغيره وعملناها بالمنظر ده. معايا هنا فلفل، فلفل اخضر وفلفل احمر وقرن سبايسي. طبعا القرن سبايسي ده اختياري، وعندي ولو في فلفل اصفر ماشي مفيش مشكله. اول حاجه بقى هعملها معايا ان انا هحط ملح على البتنجان عشان خاطر ما يشربش زيت معايا. هسيبه ربع ساعه عشان برضو ما يحرقش قوي، فهسيبه ربع ساعه، مش هكتر عليه. طبعا معايا هنعمل الصلصه مع بعض والثوم والبصل، وهنشوف كل خطوه مع خطوه خطوه. الخطوة التانية، أنا هنا فرمت بصلة ناعم قوي، فرمتها ناعم وحطيت معاها الثوم. وبعد كده على العين التانية هكون بقلي البطاطس. أول حاجة هعملها إن أنا هقلي البطاطس قبل البتنجان. طبعا البصلة هنا أنا ما حطيتش زيت كتير لأن الزيت هيبقى في البتنجان والبطاطس، فأنا حطيت بس يا دوبك إيه، نص معلقة زيت كده أمشي البصلة، لأن أنا مش هحمرها، أنا يا دوبك هدبلها بس. البصلة دبلت معايا شوية، يا دوبك خدت سنة صفار شوية. هنزل عليها بالطماطم، وعندي هنا البطاطس هنزل عليها في الزيت، هديها تشويحة. الطماطم هنا هسيبها تتسبك. عندي البهارات اللي انا هطعم بيها المسقعه. عندي هنا نص معلقه سكر، ده اساسي. هنا بهارات فراخ، هنا عندي اللي هو مكعب ماجي. عندي هنا نص معلقه ملح، فلفل اسمر، كمون، شطه برضو اختياري ربع معلقه، بابريكا، البهارات السبعه. طبعا هخلطهم على بعض واحط نصهم على الطماطم، وبعدين كده هحط نصهم التاني على البتنجان والبطاطس والفلفل. الخطوة التانية بعد كده، بعد البطاطس بحط البتنجان. طبعا احنا رشينه بالملح، فطبعا مش هيشرب زيت معانا. انا عاملاه دواير، قطعي التقطيعة اللي انت تحبيها. انا كان عندي كام صابع كفته في الفريزر، فقلت احطهم على الصينيه. عادي انا بعملها من غيرهم خالص، بعملها من غير لحوم ولا فراخ ولا اي حاجه، بس بتطلع جميله جدا جدا. بس انا قلت دول متوفرين عندي فانا هحطهم كده يعني. اول حاجه باخد هنا من الصلصه، بحط هنا في الطبق البايركس او الطاجن بتاعي. بعد كده باخد من البطاطس، بحط هنا في الطبق كده، برصها كده. باخد رصه من البتنجان زي ما احنا شايفين كده، رصه من البتنجان ورصه من البطاطس. واوزعها كويس قوي. طبعا انا قلت ان صينيه المسقعه دي مش محتاجه اي لحوم ولا اي فراخ ولا اي حاجه، بس انا كان عندي كام صبع كده كفته في الفريزر فقلت احطهم.
شوحتهم في معلقتين زيت، ما كانوا متلجين بس شوحتهم في معلقتين زيت. بعد كده بنزل بالصلصه كده، بعكس بقى. انا كنت حاطه هنا بطاطس، هحط بتنجان. ناحيتي كنت حاطه بتنجان فهحط بطاطس، ودلع بقى اكلي. بتنجان، دي البهارات اللي كانت باقيه معايا، انا سبت حبه صغيره. هحط بقى باقي الصلصه، سوري، هحط الفلفل الاول. هنزل بالفلفل، القرن سبايسي هوزعه، قلنا ده اختياري. هنزل بقى بباقي الصلصه. تكون مجهزه معايا ميه سخنه، وانزل بكوبايه ميه سخنه بتغلي. هوزع الصلصه. معايا صينيه المسقعه، دخلتها الفرن. هنشوفها بقى بعد ما تطلع من الفرن. الله وكيل، هي ريحتها وهي نيه جميله جدا جدا جدا. ما شاء الله، المسقعه لسه طالعه من الفرن، جميله جدا جدا جدا، ريحتها جايبه اخر الشارع ما شاء الله. يا ريت تجربيها وتقولي رايك فيها. ما شاء الله جميله جدا جدا. يا ريت لو عجبك الفيديو اشتركي في القناه واعملي لايك فضلا وليس امرا. على فكرة المسقعة ممكن تتاكل مع رز بشعرية، ممكن تتاكل مع عيش، ممكن تتاكل مع سلطة. ممكن تاكلي رز مع سلطة مع المسقعة. ممكن تاكليها بالعيش، جميلة جدا. وده عيش انا عاملاه، هبقى اعمله معاكم في فيديو تاني هنشوفه مع بعض.